حبايب، قبل ما يبدي المقطع تخلي لايك لهذا المقطع وتشترك وتعلق على هذا المقطع، وحسابات الفيس والانستا والتيك توك، اي شيء تحتاجون راسلوني، وخليكم ويا المقطع. طبعا اريد رايكم بشعر، مثل ما تشوفون سويت كرياتين، سرحت الشعر، فش اريد من يمكم؟ يا ولد احلى، هيجي شعري لو هيجي شعري؟ بالشفقه لو بدون شفقه؟ الله يحفظ امك وابوك انت تنجح من المدرسه، بس بشرط تعلق على هذا المقطع اكثر من 10 تعليقات. اريدك هذا المقطع تفجره تعليقات. بعد يمك، اذا ما تعلق راح ترسب، وايه بعد كيفك، ما ادري. بهذا المقطع مثل ما قلت لكم اشتريت wheel رياضي دراجتي. طبعا هذا ال wheel الرياضي مثل ما تشوفون حبايب قلبي، هذا ال wheel اشتريته البارحة ب 150 الف، هو هذا سعره 150 الف بالسوق، هذا اصلي. وطبعا هذا ال wheel قاعد الدراجة مثل ما تشوفون، شوف الفرق بين الدراجة، راح اطلعها واصور لكم. شوفوا الفرق، شوفوا قبل وشوفوا بعد. هذا ال wheel طبعا ارقى واحلى wheel يقعد الدراجة. هسه نروح للبنشرشي نشد ال wheel ونشوف شنو شكل الدراجة الجديد، حلو لو مو حلو. طبعا حبايب، هسه راح اروح اشد ال wheel، مثل ما تشوفون راح اروح للبنشرشي ويشد ال wheel لي. خلينا نشوف يا ولا احلى الدراجة قبل لو بعد. خليكم ويا المقطع. مثل ما تشوفون حبايب، الدراجة هنا بدون وياله مثل ما تشوفون. هسه راح ابدي اشد الوياله وشوفوا شكلها شلون صار، صارت تموت مثل ما تشوفون. شوفوا شكلها، بعدني اصلا ما مكملة، وشوفوا شلون صارت نصباتها كلش حلوة وتخبل. حبايب قلبي، مثل ما تشوفون كملتها للدراجه، وشوفوا ايش صار شكلها، شلون صار شكلها كلش حلو. كتبوا لي يا ولا احلى، قبل لو بعد؟ قبل لو هسه؟ والله انا اشوف الدراجة هسه كلش حلوة مثل ما تشوفون. طبعا هذه فلنجه ما انشدت، لازم اجيب واحدة اكبر. مثل ما تشوفون ظلت بدون فلنجه، لازم اجيب واحدة كبيرة. ايه. حبايب، هسه راح اروح للرمبه، للمعرض مالتي مال نظوري، لان وصلت البارحة دراجات وحاويه جديدة، فهم نروح نصور ونشوف شنو وصل من دراجات، واصور لكم الدراجات واصور لكم الاسعار، ونشوف شنو جابوا من دراجات. طبعا ما ادري، بس قالوا جابوا عدله وقتله، فخلينا نروح نشوف شنو جابوا من دراجات جديدات. طبعا هذن ويالتي القديمة راح اروح اذبهم بالبيت، لما تشوفون هذن القديمات راح اوديهم للبيت. خل اخلي هذن بالبيت. لما تشوفون شكله صار جديد، وذني اذبهم بالزباله. خليني هنا وبعدين استخدمهم. ننطلق للمحل، راويكم الدراجات الجديدات واسعار الدراجات الجديدات. عليك الله، بداعت امك انت تحبها، بشرفك مو الدراجة صارت حلوة؟ بالقران انا اشوف الدراجة صارت تخبل. شوفوها شوفوها، ما شاء الله كلش حلوة وجميلة. وعليكم الله كتبوا لي رايكم بالتعليقات، يا ولا احلى هسه لو قبل الدراجة؟ والله انا اقول الدراجة قبل، العفو، هسه حلوة، لان هذا ال wheel قعد، هذاك ال wheel مو حلو البلادي. وانتم هم كتبوا لي بالتعليقات. هسه تدرون دراجتي بيش تنباع؟ هسه تنباع لها فد بمليونين، مليونين ونص، 3 ملايين. ليش؟ لان احلى دراجة بالعراق. طبعا حبايب، مثل ما تشوفون وصلنا للمحل. طبعا هذين الدراجات الجديدة، ها القشمه 1 2 3 4 5 6، هذين القشمات. عندكم هاي القشمه السادسة و والله كفيلك الله، اذا حتى بس بنزين وسب، بس. بنزين وسب؟ بنزين وسب. شنو يصير بالطريق؟ ايش راح يجن؟ عندي مضلع مزود. ايه. عندي بريز full. هسه؟ عندي عدلات full. طبعا حبايب، هسه راح يجن بالطريق الدراجات، جاي يحملون بيهن، جاي يحملون بيهن، وهسه ان شاء الله بس يجن اصور لكم اول ما ننزل الدراجات. انتم اول الناس راح تشوفون الدراجات الجديدات، وكتبوا لنا رايكم بالدراجات الجديدات. هذول الدراجات القديمات مثل ما تشوفون. ايش بيها؟ كابريتر بس. كابريتر تعبان؟ لا، تنظيف وصف تعال. انتم بس كتبوا لي، هي القسمة دائما لاحظ، بس كتبوا لي بشوف الدراجة مالتي، بشرفكم بشرفكم مو حلوة؟ عليكم القران يا اخي، بس شوفوا شوفوا النصبه مال الدراجة شلون صارت، غير صارت full، غير صارت 1 على 1. شو تريد يا دراجة؟ طبعا هذا الشخص انطانا 1000 وراح ابيع له دراجة. ليش بعت لك اياها؟ ب1000 دينار. يا دراجة تريد؟ خذ بدون سويش، دفع ب1000، غير بعد ما تجيني على ال1000. يلا، بعت له الدراجة ب1000، بعت لك اياها ب1000، بعد لا تجيني على ال1000. ما راح تاخذ وبايسكلك. راح تاخذ، شلون راح تاخذ؟ شلون تخلي؟ شو تسوي مرتضى؟ ما الدراجة بعتها له ب1000، والله بعتها له ب1000. طيب سوي ترى خليني اروح لاهلي. شو تعال، مصدق انت الدراجة ب1000؟ اما دراجتها، دراجتي ما ابيها هاي. لو حظي مصدق الدراجة ب1000، تصدق؟ القران صدق عباله الدراجة ب1000، يقول لي السويتش. طبعا حبايب، هاي طلعت الملاح مالتها بكاغ جام مثل ما تشوفون. شوفوا شلون صار قوي الملاح، كله بكاغ جام حكيته. اي دراجة عندكم تريدون تسوون الدراجة مالتكم نفس هاي ملحة، بتجيبوا كاغ جام وحكوه حكوه حكوه، راح يطلع الملح مال الدراجة كله. جربوها وادعوا لي، كله تحكوه حك مثل ما تشوفون، كله حكيته بكاغ جام ناعم وخشن وطلع هيك الملاح. شنو هاي؟ حاوية جديدة ان شاء الله. ان شاء الله مثل ما تشوفون حبايب، ذني القديمات وهاي الحاوية الجديدة وصلت. بين مزود شرفك. تشوفون الدراجات الجديدة. انت كلها قجمات؟ قجمات مضلع، ماكسات وبريز. وبريز. ها من هسه ما يحتاج انزل اصور انا. اهلا. وقف. تشوفون هاي العدله رصاصيه. اوه بيها تزويد، هاي صدر وفتش full هذا. مثل ما تشوفون حبايب، بدينا هنا ننزل الدراجات وكتبوا لي رايكم بيهن. بالك ويا العدله هاي، دير بالك. الله تشوفون حبايب، كملنا هسه تنزيل الدراجات. اللهم صل على محمد وال محمد. ان الدراجات وهسه بعد بالطريق دراجات هم. اقول لك اكو بعد بالطريق لو لا؟ حجي كلنا اريدك ترتب ذني. شوفوا هاي المضلع المختلفة، كليتيه لونها حلو، لونها اكو وحده مزوده. دراجات كلش حلوات. طبعا حبايب، هسه راح اروح نجيب الدراجات البقية نحطهم بالسيارة ونرجع للمحل. هم صفطهم بالمحل. وش دراجات جبت؟ Full حاج، انتظرونا وخلينا نشوف شنو الدراجات. طبعا انا هم شايفه، واهم شيء تكتبون رايكم بالتعليقات اذا حلوات او مو حلوات. وطبعا اي شخص يريد دراجة قصد او نقد يقدر يتواصل وياي، ان شاء الله ما قصر وياي واحد. طبعا حبايب، هسه كملنا وراح نرجع للبيت. اقول لك شو الدراجات ماكو؟ راح يجن ان شاء الله بالليل. راح يجن بالليل. هسه راح نرجع للمحل نشتغل بالدراجات القديمات. مثل ما سمعتوا منظوري قال الدراجات ان شاء الله يجن بالليل، لان رحنا للمخزن لقينا هوسه فاجلونا لليل، وان شاء الله بس يجن هم اصور لكم الدراجات. حبايب قلبي، مثل ما شفتوا صورت لكم الدراجات الجديدات. سلام القشمه، وان شاء الله بالليل ان شاء الله يوصل. ان شاء الله يوصل بالليل. بالليل مثل ما تشوفون حبايب، عندك هاي تزويد مثل ما تشوفون، هاي بيها فتش فرندو وبيها صدر DY اصلي، هذا صدر برتقالي اصلي مشمشي. وعندك هذا بيها wheel مثل ما تشوف، wheel اصلي مشيف اصلي. هذن المزودات وذن الدراجات مثل ما تشوفون. طبعا حبايب، اي شيء تريدون تقدرون تتواصلون وياي على اسعار الدراجات، القصد، النقد، اي شيء تريدون راسلوني. مثل ما تشوفون هاي دراجتي هسه جاي، هاي اذا اشد الفلنجه، هاي الفلنجه اشدها هنا، اذا اشوفها شلون ما جات تنشد. مثل ما تشوفون هاي دراجتي شكلها النهائي، دراجة كلش حلوة صارت. كتبوا ما شاء الله، كتبوا، واهم شيء تكتبوا لي رايكم بالتعليقات، دراجة حلوة لو مو حلوة، وابيعها لو ما ابيعها. طبعا حبايب، اكو شخص سالني على كامكو رايسنج، كامكو رايسنج هاي بيها تزويد، كم تزويد؟ بيش 7 اوراق، 7 اوراق مثل ما تشوفون. اكو واحد سالني عليها، سعرها 7 اوراق، هاي كامكو رايسنج، والقشمات على سعر 650,000. هاي القشمات مثل ما تشوفون كلها رمبو وبلاديات ب 650,000. بس حبايب قلبي، اذا عجبكم المقطع لا تنسون ال like والاشتراك وتفعلون زر الجرس، وحسابات الفيس والانستا والتيك توك هناك تطلع لكم، اي شيء تحتاجوا راسلوني. بس حبايب، اشوفكم بخير، في امان الله. ان شاء الله تنجح بالدراسة وتشتري الدراجة اللي تحبها. بس بشرط تعلق على هذا المقطع اكثر من 1000 تعليق، ايش قد ما تقدر علق. يلا bye bye.